والله اخويا ما ادري شحكي على الطرقاعه طاحت عليني، تعال لي خسرونا 4 بملعبني، تفشلنا قدام جماهيرني، وهاي لا صايرة ولا دايرة بينا. تعال لي وانا هذا الفرق بس قلت له انت افضل لاعب، شو انقلب علينا طنطل. الفرق قام يبيض بي يعبر منا، ما اقدر انا تعبت عمي، ريال عندي سكر، وهذا كل ساعة عابرني. تعال لي وعلى غلط علي، وحق هذا الله غلط علي وقال له ها طلي، بس انا فوتيته قلت يا سما العركات احنا خسرانين 3. انه بالطرقاعه هذا تشاف مدخل لي غارسيا ويانا، احنا 6 مدافعيه ودخل ويانا 7 مدافع، خاف يطب علينا الخامس. قلت له شو القصة تحكي صدق انت؟ ده صاعد لنا واحد بالجول يلبخ، ليفاندوسكي حاطينه هناك شنو يطبق سيراميك، لا سوالف عالية لا هاي كنا سبلت وما ادري اخويا، حرنا والله بزماننا. تعال لي والنوبه شنو هاي سالفة الحكومة، بنزيما يهدف برمضان كلها هاتريكات ويفوز وما ادري شنو، شلون بالله انه بنأجل لعباتنا ورا رمضان؟ بس انا يعني ما ادري متعجب على هذا الفرق وبقصي بلعتهم، كان في مينجا ما ادري شو اسمه، يعني قطعنا قطيع ماكو هيك بالدفاع بالنص بالهجوم، حتى شوارع قام يبلط. ما تقول لي شو توكلون انتم هذا صوندات شني؟ يعني احنا هسه بالدي عود هو تكو ما سووا مثله، وقطعك رافينيا قطيعة. عمي تعال لي ما تقول لي اليوم جواتك بالريال مقلوب علينا طنطا. وبعد ما ادري انا هسه حتى ما ادري حاير، لا اقدر انام بعد، لا اقدر اطلع، هاي عالم منا تشره علي الشماته، هاي منا تعال لي النوبة شاف يقول لنا الا تطلعون تمرين هسه، وينك واحد يطلع هسه ب3 بالليل؟ شنو انا لاعب لو خلفه ماكو يشتري، انتم شنو يعود تشوفوني فقير؟ فاتي ما ادري طاقة شيله وشارد، ولابورتا كاظه الشرطة وما ادري شو مليوصه هنا بالملعب. هسه احنا نريد نطلع النوبة حتى ما حد يخلينا نطلع، جماهير ما ادري شو تريد من عندنا.